وقت تتفرج على مباراة ريال مدريد ومانشستر سيتي. يلا بلشت المباراة، يا رب تفوز مدريد يا رب. اسمع، المباراة مين ومين؟ بابا هي المباراة بين مانشستر سيتي وريال مدريد، ربع النهائي. خلص انا بشجع مانشستر سيتي. شو، انا مدريدي بابا؟ لا، بدك تشجع مانشستر سيتي ولا؟ بابا انت لا بتعرف مانشستر سيتي ولا بتعرف ريال مدريد. خلص الفريق اللي بجيب جول بقول لك انه جاب جول. طب يلا يلا. يا الله يا زلمه، روح خيو، ما بتعرف تلعب. يا الله والله ما بيعرف يلعب. طب مين اللي شاط بابا؟ اللي شاط واحد اصلع، ما في مليون اصلع. طب مين الاصلع اللي فيهم اللي شاط؟ ولك انا من سيد اللي حضر المباراة وانت جاي تعلمني. تعال اوريك شوي. اسمع، هذا ابو الشعر شو اسمه؟ ايه هو بابا ابو الشعرات اسمه مودريتش. يعني هذا بيلعب طابة؟ لا بابا، هذا ميكانيكي بصلح سيارات. انا بعرف انه بيلعب طابة بس انا عم اختبرك. طيب يا بابا بتعرف ليش عم تسالني؟ طب اسمع، هذا الحارس اللي بضل بمسك طابات، هذا ايش وظيفته؟ هذا ليش بضل واقف على الحارس؟ لا حول ولا قوة الا بالله، بابا صاير عم تناقش كثير، عرفنا خلينا نحضر المباراة. طيب هذا الحكم.